السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد ووصفة جديدة. وقبل ما ندخل الفيديو نصلي على الحبيب، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ندخل على الفيديو بتاعنا ونقول بسم الله، نسمي الله وبركة أسماء الله وندخل على الفيديو. النهاردة معانا طريقة عمل البرياني بالدجاج. أول حاجة هقطع بصلتين كبار كده جوانح أو شرايح صغيرة وأحمرهم. بعد كده هغسل الرز البسمتي طويل الحبة وهنقعه في مية سخنة زي ما انتوا شايفين يا حبايبي. الفيديو موضح كل شيء. طبعا البصل انا حمرته. بعد كده هستغل الزيت اللي انا حمرت فيه البصل هجيبه عشان هلوح في الفراخ. معايا الفراخ طبعا قطع مقطعه قطع. يستحسن ان انت تخليها من العظم، يستحسن. طبعا انا مش خليها من العظم هنا بس يستحسن، بس انا شايله العظميه الكبيره. وبعد كده معايا بصله صغيره هضيفها على الفراخ مقطعه كده، مقطعه قطع صغيره هضيفها. معايا 5 فصوص من الثوم هنضيفهم. معايا قرن فلفل كده احمر، بس على فكره هو مش سبايسي ولا حاجه. هنضيف بهارات طبعا هنضيف كركم وكاري او بهارات اللي هي البرياني بتجيبها جاهزه زي بهارات الكبسه. هضيف كل كميه الفلفل اللي انا محمراها. مش هستنى لما بعد ما الرز يتطبخ معايا وارجع ان انا اضيف طبقات طبقات، لان الولاد لو شافوا لو شافوا البصل ده في الاكل مش هياكلوه بامانه. هضيف بهارات البرياني، هضيف كمان الكمون على كزبرة مطحون، هضيف بابريكا. يبقى ضفنا بهارات البرياني. ما عندكش او ما فيش متوفر بهارات برياني بتقدري تضيفي معلقتين كركم على معلقتين كاري. هضيف كمان معلقة كزبرة ناشفة مطحونة على معلقة كمون. كمان هضيف بابريكا. انا طبعا قلت انا عارفه ان الطريقه الاصليه مش بنضيف البصل كله المحمر. البصل المتحمر انا مش بضيفه كله في المرحله دي، ولكن انا عندي الولاد مش هياكلوا البصل. لو شافوا البصل ده مش هياكلوه، طبعا هما بيعذبوني جدا. فانا هضيف البصل مع الفراخ هنا بحيث ان هما يتوه مع الفراخ وما يشوفوش في الاكل او ما يلاحظوش ان الاكل فيه بصل. اهم حاجه عندهم يعني. بعد كده هضيف ملح وهضيف مكعب مرق دجاج. وحاولي تظبطي ملحك. طبعا ده مكعب مرق دجاج بفركه كده وبقوم اعمل ضيفه على الفراخ. بيدي تيست روعه يا بنات، بيعلي معايا التيست. نلاحظ ان بهارات البرياني فيها ملح ومكعب المرقه كمان في ملح، فما تحاوليش تكتري الملح. حاولي تظبطي ملحك على حسب رغبتك مع مراعاه ان البهارات فيها ملح. باكد لي تاني مره، باكد. صلاتي بينا على الحبيب عليه افضل الصلاه والسلام. طبعا كل الكلام ده هضيف عليه شويه ميه سخنين عشان ان انا احاول ان انا اسوي الفراخ، لان انا عندي الفرخه ما شاء الله كبيره وانا مش ضايفه الفرخه كلها، ده يدوبك صدر الفرخه اللي انا ضايفاه. فمقطعه قطع. بما ان الفرخه كبيره فصدرها يحتاج ان هي تستوي اكتر معايا. ميه بتغلي على النار وهضيف فيها الرز البسمتي اللي انا كنت نقعاه في ميه سخنه قبل كده برضو. هضيف بهارات صحيحه، يعني ورق لوري، عندك فلفل اسمر صحيح، حبهان، قرفه. وهنا طبعا انا هخلي الرز يستوي يعني الا يعني حاجه صغيره كده، يعني يدوبك يستوي الا ربع او اقل من الربع كمان. يعني مش هسويه سوا كامل لان هضيفه تاني هنا على الخلطه دي. هنا طبعا برجع لكم للفراخ بقول لكم الميه نشفت، ما تخافوش خالص. شايفين الميه ما فيش يعني خلاص، بس كان لازم اضيف الميه عشان عشان تسوي لي الفراخ او اخد استوى المظبوط للفراخ. خلاص هنا انا كنت سويت الرز زي ما انتم شايفين مفلفل. الفيديو موضح كل شيء. هضيف على الرز طبعا بقيه البهارات اللي كانت موجوده عندي. طبعا في المرحله دي ممكن بقى تضيف البصل المحمر، لكن انا زي ما قلت لكم الولاد مش هيحبوه. هنا كان قليل كده من الكزبره الخضراء. مش هضيف كزبره كتير برضو عشان ولادي ما ياخدوش بالهم منها. يدوبك بس ريحه. في المرحله دي طبعا هسيب الرز 5 دقايق على النار، وبعد كده هتاكلوا احلى برياني في حياتكم. عايزه اعرف رايكم في الكومنتات، وده الشكل النهائي. رايكم يهمني طبعا. طبعا اللي قالت لي اعمل الوصفه دي اطياف، متابعه غاليه جدا عندي على قلبي، وعملت الوصفه يا اطياف. وعايزه اعرف رايك في الكومنتات عشان رايك يهمني واعرف رايكم جميعا. ايه رايكم؟ استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه. ما تنسونيش في اللايك والشير والسبسكرايب في القناه فضلا وليس امرا. ونقول السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.